السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة مأكولات فيفي. نتمنى راكم بخير وعلى خير. جيتكم اليوم بوصفة جديدة اللي هي تشارك مسكر، وكلنا نعرفه طبعا، بمقادير مضبوطة ووصفة ناجحة 100%. بهذه الوصفة ما كانش اللي تجي وتقول لي ما قدرتلوش ولا ما عرفتلوش، راح تكون وصفة 100% ناجحة. تبعوني برك. يلا نبداو في الفيديو. وش عندنا؟ Bon، نبداو ب la pâte. العجينة وش فيها؟ عندي كاس ما زهر تاع 220 مليلتر، وعندي كاس نحي منه un doigt تاع الزيت، عندي sucre glace واحد 3 مغارف 4، عندي قرصة ملح، عندي زبدة مارغرين ولا زبدة وش عندك 250، وعندي vanille، وعند مغرفة صغيرة تاع vanille، وعندي مغرفة صغيرة تاع la levure، والفارينة طبعا. وهكذا نلموها. اما العقدة معروفة، العقدة واش نديرو لها؟ كاين اللي يديرها باللوز، كاين اللي يديرها بالكاوكاو، خذي على حسب مقدورك. انا اللي درتها بالكاوكاو، حمصته ورحيته على الشكل هكذا، ها او مرحي. نديرو فيها 3 كيلات تاع كاوكاو مرحي، نضيفو لها زوج مغارف تاع السكر، وهادوك زوج مغارف سكر نكون انا رحيتهم cristallisés، نكون رحيتهم مع الكاوكاو. وما نديرش sucre glace في العقدة على خاطر ماش sucre glace فيه النشا. صافي ندير كاوكاو مرحي مع السكر، وعندي مزهر باش نلم نطم به المزهر. Normalement هذا مكان. اما العقدة معروفة، حنا كامل نعرفوا العقدة، فيها 3 كيلات بكيلة السكر. واش نديرو حنايا؟ الكاوكاو تاعنا، bon، كل وحده على حسب مقدورها، كاين اللي يدير لوز، كاين اللي يدير كاوكاو. انا درت كاوكاو، حمصتو ورحيتو، هاوليك الشكل تاعو كيش مرحي. رحيت معاه كيله تاع السكر. على كل حال انا ما درتش كيله، انا دائما نقص parce que شايفه باللي تشارك المسكر فيه السكر، علاش حتى نكثر السكر؟ كيله كامل بزاف بالنسبة ليا، انا نقصت من كيله. رحيتهم كامل في الروبو، رحيتهم ونكيل بهم ثلاثة. عندي 3 كيلات كاوكاو وكيلة سكر وشوية تاع الزبدة ولا السمن، ونطموه بالمزهر. يلا نبداو دوكا، نبداو قبل بالعقدة. قلنا 3 كيلات، هاي كيلة وحدة راه فيها السكر، كيلة تاع السكر راهي لداخل مرحية مع الكاوكاو. هذه 2، هذه 3. نديرو معها شوية تاع الزبدة، ما كتروش déjà كاوكاو فيه ليدام. ندير هنا شوية مزهر، نطمها بالمزهر غير بالعقل، بلاكي تخطف لك تولي جارية. En même temps راني نعجن فيها. هاي نشفت شوية، نزيد لها شوية. اني عاودت وليت ليها لقيتها نشفت، هاني زدت لها شوية برك مزهر. هاي دوكا هي طرية، هاي لك شوفوا كيفاه. ها شوف، ها ها هاي لك. وانا دوكا نوزنهم، ندير فيهم كل وحده ندير فيها قيمة 12 غرام ولا 13 غرام. هاوليك هنا و0. طلعت لي 18 نقص 14 باش نديروهم كامل متساويين. هاي 13 هذيك نزيدو لها، هاي 13. هاي 13. هاي حتى نكملهم كامل ونعاود نولي لكم. هاني وجدت الحشو هاوليك، دوكا نغطيه ونخليه باش ما ينشفش، ونروح نحضر العجينة. العجينة واش فيها؟ قلنا فيها 250 غرام تاع الزبدة، نوزنوها لهنا ها قدامكم هاو يبان. نحطو البول تاعنا ونديرو 250. نديرو سكر glace 4 مغارف ماشي معمرين، 3 4 هايك. قلنا نزيدو له كاس مزهر والكاس الا صبع تاع الزيت، نديرو قرصة ملح ولا بد منه قرصة هذه فاني، نخلطوها على حتى ترجع comme une pommade. هاي ليك دوكا، هاي ولات بيضة، خلطتها bien comme il faut، راهي بيضة دركا. هاي ليك شوف وخفيفة voilà. هاي مازالها الفرينة ومازالت la levure، نطمها بالفرينه ونبداو. انا لهنا فرينه سيرتها وما عندناش لهنا كيلات اللي نقدروا نضبطوه معاها، حنا نرفدو حتى تتلم. هذيك la levure غير شوية غير شوية هكا voilà. ونبقى نزيد لها هايليك. Normalement ما نزيد لهاش فرينه وما نعجنهاش، ما تعجنوهاش. هايليك هايك هايك ها هاي، هذه هي la texture تاعها. Voilà نخليوها تريح هي تاني، نوزنوهم قبل في الميزان وخليوها تريح. حبيتي نص ساعة، حبيتي ساعة، حبيتي نهار كامل، حبيتي ديريها في الليل الغدوة الصباح، ولا ديريها الصباح العشية طيبيها. دوك نوزنوها. شحال نديرو في العجينة؟ نديرو 35. واخا درناها العقدة درناها 13 غرام، اما الاخر اسمو نديروها 35 34، هاي 35. 37، حنا قلنا 35، هاي لك 35. هاي دوك انا نكملهم كامل ونعاودو نرجعو ان شاء الله. ودركا نروحو باش نشكلو التشارك تاعنا. Bon انا la farce تاعي هذيك plutôt العجينة تاعي قسمتها على زوج، نص بعتها التشارك مسكر ونص الاخر راح نديرو عرايش. دوك نبداو نديرو تاع تشاراك مسكر. هي des boules، حطيتهم des boules هكذا وخليتهم يريحوا. انتي وما خليتيهم 10 دقائق، ربع ساعه، نص ساعه، نهار. دوكا نبداو نشكلوها هكذا ونروحو بالحله نحلوها. هاك نجيب la farce تاعي، هذاك الحال الاخر نديرو حربوش. ما نخليش الهواء يدخلها. Voilà. ونشكلوها على شكل شراكة voilà. هاي ليك حبة شراكة. نرفدوها ب la coupe وندوها البلاطو. ولهنا هاي ليك نحطها مع خاوتها، نكملهم كامل اللي يطيبوا ونعاود نرجع لكم. بصح قبل ما نحطوهم يطيبوا حتى نتقبوهم باش يخرج لهم هذاك الهواء اللي لداخل ما يتنفخولكش. هايدا هكذا وندخلهم ونعاودو نرجعو ان شاء الله. هم بعد ما طابوا لي التشارك تاعي، هذا البلاطو الاول، deuxième plateau راهو يطيب. هامنيك شوفوا كيفاش طابوا. Voilà هاي لك، ما تحرقوا ما والو، ما حماروا وما يطيبوا، ما تكتري لهمش باش يجيو حموره، وما تخليهمش تاع تمتم يجيوك شغل عجينه لداخل. هامنيك dorés شابين وريحتهم والله غير راهي تشهي، راهي ريحه الزبدة، ريحه الاخر، و même temps طرايه. هامنيك انا درت 250 غرام تاع زبدة، قسمتها en deux العجينة، نص درتو للتشارك ونص درتو للعرايش. C'est-à-dire انا طاحوا لي الوحدة هكذا، طاحوا لي 22 حبه كل نوع، تشارك 22 حبه وعرايش 22 حبه، يعني الحمد لله كمية لاباس بها. وبعد نزيدو ان شاء الله فيديو اخر ان شاء الله نزيدو نديرو تاع العرايش في اقرب وقت. Voilà دوكا نبداو نسكرو التشارك تاعنا. واش نديرو؟ عندي ما زهر لهنا، عندي sucre glace راح نسكرو لهنايا، عندي ما زهر نديرلو لهنايا قيمة مغرفه شوية، نحلية voilà نشمخوهم باش نديرو لهم باش يلصق فيهم sucre glace تسكار هذاك. ونسيه نشفهم شوية بال papier. Voilà من بعد نجيبهم من لهنا نحطهم. حاجة سهلة ماهيش صعيبة، اي وحدة تقدر ديرهم، اي مبتدئة تقدر تخدمهم، توجدهم هكذا وتخدميهم بكف يدك. راهم ما يتحكموش في يدي ولا غير خفت نكسرهم. نزيدو نغربلو عليهم شوية السكر. وهذا هو الشكل النهائي تاع التشارك. والله غير على وجهكم لي préparé ت هاد الكمية الصغيرة هذه باش تشوفوها، parce que الفيديو الاخر ان شاء الله راح يكون غير العرايش. وما انا باش ما نطولش عليكم ما حبيتش نديرهم deux à la fois، خلي العرايش la prochaine fois ان شاء الله في اقرب وقت. دوكا نروحو نشوفو ريحتهم، والله غير راهي تشهي صدقوني، والله غير يعني ما شاء الله. هاتو نتيستيو وحده تشوفوها بعينيكم. Voilà، دوك تشوفوها، بسم الله. هايلك ها، والله غير تمتم تخل الموس. هايلك ما شاء الله، هايلك. شوفوا شوفوا la pâte تتفرتت. ها هايلك، راني كلش درتو قدامكم. Voilà، هايلك. وهادو هما التشارك مسكرين تاعنا، والله العظيم ما شاء الله غير تحفة، présentable، ومذاق تاعهم والله غير ما شاء الله، وطرايه. يعني هذا واش نحوسو حنا في العرايش وتشارك المسكر وتشارك العريان، هادو كامل نحوسوهم كي يكونوا la texture تاعهم طريه. كي يكونوا يابسين نرفضوهم، بصح كي تكون la pâte تاعهم هكذا طرية تذوب في الفم، خلاص ما بقاش يعني الحساب. جربوها وادعوا لي وان شاء الله تنجح لكم. وصلنا لنهاية الفيديو. وصفه اليوم نتمنى تكون نالت اعجابكم، وما تنسوش ديروا لي j'aime و partagez الفيديو للعائله، الاصحاب، الاحباب، ان شاء الله يشاركونا في هذه الوصفة. ان شاء الله نتلاقاو في الفيديو اخر ان شاء الله. سلام.